كيبورد وزنه 4 كيلو، الميزان ما يكذب. كيبورد Q1HE من كيكورن سبيشال اديشن بالنسخة النحاسية. أول شيء يلفت نظرك فخامة الكيبورد اللي يجي بحجم 75% بهيكل مصنوع من النحاس الصلب بالكامل. ميزة نادر نشوفها بالكيبوردات، فرقها واضح بالوزن وجودة التجربة، وهذا اللي يبرر وزنها المرتفع. الكي كابس من نوع دبل شات PBT بتقدم لك إحساس متوازن للضغطة، لا هو ناعم زيادة ولا ثقيل مزعج، يعطيك تحكم كامل مع كل ضغطة. وطبعا هالإحساس ينعكس مباشرة على الصوت، والصوت يطلع متزن ما هو بحاد ولا مكتوم. وبالنسبة للسويتشات هنا الفرق الحقيقي. الكيبورد يستخدم سويتشات مغناطيسية هول إفكت بنظام الدبل ريل، يعني قراءة دق واستجابة أسرع. وعن طريق البرنامج تقدر تتحكم بعمق الضغطة من ضغطة خفيفة جدا وسريعة إلى ضغطة أعمق وأهدى، وهالميزة تفرق كثير بالألعاب التنافسية، استجابة أسرع وتحكم أدق في الحركة، خصوصا بالألعاب اللي تعتمد على التوقيت. فإذا كنت تبحث عن كيبورد مميز فعلا، هذا واحد من أقوى الخيارات.